عليكم ورحمة الله وبركاته. हमारे चैनल में आपका खैर मकदम है. اولا حاب اعرفكم بنفسي الاول. انا سعد محمود، طالب بقسم اللغة الأردية كلية اللغات والترجمة جامعة الازهر. ان كنت انت من الناس اللي بيدرسوا اردو او هندي والقواعد معاك مش متظبطة، الكورس ده ليه. طيب كنت انت من محبي الافلام الهندية والثقافة الهندية، فبرضه الكورس ده ليه. طيب الكورس ده عبارة عن ايه اصلا؟ الكورس ده عبارة عن سلسلة من قواعد اللغة الأردية. الكورس ده مترتب بطريقة منهجية، طريقة بسيطة، طريقة سهلة. الكورس ده هنبدأ فيه ان شاء الله من الصفر، هنتعلم فيه قواعد اللغة الأردية من الصفر. طيب الكورس ده مش بس هتعرف منه القاعدة، يعني مش بس هقول لك القاعدة دي بتتكون من كذا وبتستخدم في كذا، لا مش بس كده، احنا هنطبق على القاعدة لدرجة ان هي هتكون منطقية في دماغك، انك اصلا تفكر بيها، انك هتقرأ بيها، انك هتكتب بيها من غير ما تفكر اصلا ايه القاعدة اللي انت بتكتب بيها اصلا، هتبقى بتفكر بيها زي العربي بالظبط. طيب الكورس ده تقريبا هو الاول من نوعه على اليوتيوب تقريبا، هو ممكن يكون موجود زيه بس مش كامل ممكن، او مش بالطريقة اللي تخلي الواحد متحمس انه يكمل، طريقه ممله، يعني ما تخليش الواحد انه يكمل في انه يتعلم قواعد اللغه. طيب دي اصلا الفكره جت ليه، او احنا فكرنا في كده ازاي؟ يبقى فكره الكورس ده ان احنا نخفف المعاناه اللي احنا حسينا بيها واللي احنا مرينا بيها اصلا في بدايه تعلمنا اللغه دي، بالنسبه للشباب او بالنسبه للدفعه الجديده اللي عايزه تتعلم اللغه، او بالنسبه للناس اللي هي حابه مثلا زي ما قلنا الافلام الهنديه وحابه تسمعها من غير ترجمه. طيب قلنا ان الكورس ده مش موجود زيه كتير على اليوتيوب، ان شاء الله طريقه الشرح عليه تكون سهله، تكون مبسطه، تكون ميسره، بحيث انك ما تملش منها، بحيث انك تبقى بتتعلم وانت مستمتع كده. وان شاء الله تطلع من الفيديوهات دي باكبر استفاده ان شاء الله. اخر حاجه حابه اقولها، انك لو كنت مهتم باللغه الارديه او باللغه الهنديه ايا كان، لانهم هما الاثنين قواعدهم واحده تماما مفيش اي فرق بينهم، فممكن تعمل سبسكرايب هنا في القناه وتفعل زر الجرس عشان يصلك الفيديوهات الجديده اول باول ان شاء الله. طيب لو انت مش مهتم بانك تتعلم اللغه الهنديه، طيب برضو تعمل سبسكرايب وتشير الفيديو لاي حد تعرفه انه بيتعلم هندي او اردو، او حابب يتعلم اللغه الهنديه او اللغه الارديه ومش كان لاقي كورس كويس ممنهج يتعلم منه، جايز يكون هو محتاج فعلا يشوف الفيديو ده ويكون ميزان حسناتك ان شاء الله.